السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ I'm back، I'm back. دشيت بسرعة لأن ربعي هم بعد داشين game الحين Age، وبنفس الوقت إني رديت. شلونكم؟ شو أخباركم؟ عساكم بخير؟ خذيت break مو طبيعي الفترة اللي طافت، ف yeah، I'm back، I'm back guys، حياكم حياكم. عاد صدق من زمان ما لعبنا. ها؟ بسألك الحين، منو الدولة اللي ما عندها سور؟ بس شو اسمه، هلا هلا هلا، بس المغول اللي ما عندهم سور، والخشب روسيا. منو قال لك ان روسيا ما عندهم سور؟ عندهم سور بس خشب، خشب. لا، عندهم صخر. روسيا؟ ايه. متى صار عندهم خصخة؟ ذاك اليوم انا قاعد العب، ولما وصلت العصر الرابع بنيت سور، شو اسمه؟ صخر. لا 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 لا، والله العظيم. شلون طافتني؟ شفت شلون؟ ازاي؟ انا استغربت. قلت انا استغربت، حتى قلت حق خلود عيدان مو يقول روسيا ما عندهم سور، انا ماخذهم علشان افتك من لا حد يقول لي سور، عرفت؟ ايه. كان طالع يا اخي وقع فيه ولا في صخر. لا عيدان مو يقول ما عندهم. اوف. قلت له شنو؟ قلت له سور صخر، كان يقول لي ما عندهم. قلت له حبيبي انا باني كاشوف. انت كنت متاكد انك كنت روسيا؟ ايه متاكد، لاني كنت ابي اطلع هذيل المسدسات. يمكن تصدق يمكن لان والله ما الصراحة. من لحيتك. والله شوف يا صديقي، يمكن في update نزل وانا ما ادري. صدق صدق يقص علينا كلام، شباب صوروني، تعالوا ساعدوني. طب بالعكس انا اللي قاعد اصوركم. اشوفك ما تحط صخر. والله ما هذا الشيء ما لاحظته، يمكن لانه بالعالم الرابع يبلش العصر الرابع، وانا حزتها اكون حدي يعني لعب حامي، فما ركز يمكن، اتوقع. اي يعني هذه معلومة وصارت عندك. زين ترى قدامنا Chinese ومغول، يعني شكله مو game غثيث. انا من زمان مو لاعب، فبشق شق بشقهم شق من اول ال game. والله اخاف احنا اللي نشق شق. والله دي مشكلة. مع ال base الخايس هذا مالتهم. Nest، شنو nest of bee ما يسمونها؟ خلية النحل يعني كلش. من الحين اقول لكم كبداية، حطوا صور. الله اكبر. حطوا سور خشبي صغيرون عشان المغولي لا يفصل عليكم. من الحين قاعد اقول لكم. واحنا ليش لما نبي نلعب شي game واحد ها طياري كذي يطلعوا لنا اغث شو اسمه، ليش؟ غريبة والله. والله العظيم. هذا اللي من زمان ملاعب. عادي. على اخر game لعبناه والله صدق انغثيت اخر game. لاعنين خيرهم، بس انا وخالد طبعا اللي معنا ما قاعد يسوون شيء. ولا اخر شيء يبنون window وما نقدر ندش، لا ويهايطون. انزين انت بروحك فايز ب window، يعني لا تهايط، انت فايز بمبنى، هذه اخرتك. مو سالفة كذي. ثاني واحد قاعد اقول يلا انهجم، شاتك sorry انا ما كنت الجهاز ما شنو. لا ولا الازرق اللي كان لونه ازرق، شنو غثني؟ اخر دقيقتين يكتب لنا I'm coming، وصل لك ساعة الا ربع، ايش قاعد تسوي؟ مسكره مسكره. لا ويقولوا لنا يا ال noobs، انت فايز ب wonder يا الشقو. غثني والله هذا الماني قايل. الكلب. ترى السوق هني ها. آه. تدري انا ماخذ فرنسا فاعرف، انتم ما تعرفون بس انا اعرف. كفو كفو. تعال يا حرامي الخرفان، تعال لا تمر وتعب، تعال. انتي؟ انا اقول وين راح الخروف؟ ريتاري يو. يا تيرارا، تيرارا. باس. نعم تونا قاعد نقول يا خرعني خرعني. طلع ذيب. يا اللي قاعد يصير؟ ذيب ملقوف اللي ما ادري شنو فايدته باللعبة هذي. بس عشان يخرعك، يعيشك جو انه صدق اللعبة، عرفت؟ لا okay حلو، انزين ليش بس ذيب؟ يعني الحين الغابات ما فيها الا ذيابه وبز. صدق؟ والله لا ومليق. إيه، شوف ما يلحق الا يا عامل يا يا عربانة. عربانه يا شقول يا مليق. مشكلة عاد العربانه الحين كل هاللفه اللي لفيتها بس جايب لي خروف واحد. يلا ما كلنا نروح نبوق من عند عيدان بعد. في واحد عندك هني ترى مخلي لك اياه. مخلي لي اياه واحد، مو على اساس ان هذا عندي يعني، ما في أصلاً. مخلي لي اياه يعني. اصلا اعصابي قاعد تعورني، ما ادري شلون ما اقدر اخذه الحين. لا والله شوف انا دزيت ال scout لفه طويلة عريضة، تبي تاخذه تعال لحق. لا لا لا. اذا ما جيت بيروح بعدين كيفك، انا قلت لك. انا قاعد اكشف الخريطة. اكشف يا اخوي اكشف. يا Ich bin zu solcher Art nicht gewohnt. انتي؟ Come. You're welcome. يا حياتي تشتغلين بالتوت يا فراولة؟ كيفي كيفي العاملة مالتي قاعد اقازلها مالكم شغل. ادمي okay الانجليزي ترى ها بيدش العصر الثاني، يعني الحين archer يلوعون الكبد. Was? Was? على العموم دش العصر الثاني. Ich werde das Buhe. 코오롱이다. Ain't? Ja. Ja. Hier. Du bedarfst. Ja, verstaan. Ich werde dich spuren. Wem fröhlich? Enorm. Gam, aber. Ich gewerke bereits. Ja, Inti? Gehoret. Jawohl. Geheiße Quemann. Ein Breiti zum Gewerkern. Dienstens. Wir müssen gehen. شوف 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 شوف. بيموت بيموت ترى ها. المشكلة هذا هو يهيل بروحه تدري؟ صيده صيده، اذا قدرت تصيده من ورا بيموت. دزيت العمال عليه. تعال تعال. آه. Samenon. لا خام ما راح اقدر اصيده اخي ولا. Reiti zum Gewerkon. حمود وين سوقك حمود؟ يا المبنى هذا هو سوقي. وين جنب بنت ورا حمود؟ وين ورا؟ ورا عيدان. انت قاعد تقول ورا عيدان، يعني عيدان هو اللي يبني هناك مو انا. وين انطر عيدان متى يبني؟ الحين انا ابني. بس Ein Arenti. Sihunu. بس ترى لازم نسور هني على اساس ان نحمي التجاره ترى. بين نسور، الجبل مش والخوف. قدام. لا بين اي okay حلو اي. Wim. بس بعدين لازم نبدل بالصخر ها. اي بس خلنا على قولتهم اقوم نفسي شويه. عيدان صور. Okay لا تحاتي. Reiti zum Gewerkon. Das wird gebaut werden. Ja, Inti? Du bedarfest was? Ich gewerke bereits. Ein Arenti. السكاوت المليق عندك خلود. Also balde. يا اخي حتى ال scout ماله مليق. اوه بتو بعدين. Welcome back، welcome welcome حياتي والله. الحين اروح اخذهم بعد شبدي والله بات. حياتي والله حياتي. بثيت ولا ما بثيت؟ حياتي والله. Welcome welcome. شوف شوف الذيب يخرب ام التخطيط. اي يعفس يعفس. والله جاد مليق صدق. مالك شغل في هذه. Thank you thank you بعد كبدي. لا خلاص بس back back صدق الحين ان شاء الله عاد. Gehoret. Ja? Um das. Welcher Bootskapitän? Ja, Inti. Ich werde dich spuren. Ritari Reiti. Tom. انا ما ليش حاس يا اخي هذيل مو فرنسيين. ايهم اللي مو فرنسيين؟ اللي انا ماخذهم احس مو احس ما ادري مو فرنسا، ماكو فرنسي يقول ايش تبي. إيه، ايش تبي؟ بنيت ولا لا؟ ايه قاعد ابني قاعد ابني. قصدك السوق؟ اي. كال ها كال الحين يجهز، ثواني ويجهز. Du bedarfst. Ja, ja. Beschwerlicher als Das wird gebaut werden. قاعد توقف عليك ايضان. Das wird gebaut werden. كا قاعد ينبني قاعد ينبني. ها بلوشي welcome، thank you بعد شمسي، thank you والله. انت هنا مسافتك ابعد ف لك. ايه. خلي شوي مني وشوي مني. Reiti zur Seid bereit. Folget Pflichtrühe. الحين ما صورت؟ شنو ما منو ما صور؟ انت صورت ولا لا؟ كا قاعد اصور قاعد اصور in progress. انت قدام؟ Ein Arenty. Sihunu. Wo wir das nun? Was soll getan? Seht zum Geheiß. Was soll getan werden? Den Geheiß? Tugend. Gehören alle. وين ازرق؟ ليش ما تحط باب حق قدام هني حق الحمار؟ Wird aber nütz. هو انت بني احط لك باب. Lasse das لا Land حطيت انت اشوى، كان هذا اللي عندك طق تشاور. لا اثول عاد. Bereit, etwas Arbeit zu tun. Zit zum Gewerker. Wurdest du für dich? Was wünschest du? كم طولي؟ 186. غريب هاد كل شيء بالحياه. غريبة، شو السؤال الغريب؟ كل العرب. 186 يا صديقي. تعال تعال يا ذيب المليق. الحين تنحاش ها؟ Ich bin bereit zu gehorchen. Verstanden. Zieht zum Gewehr kommen. Bereit, etwas Arbeit zu tun. ايه اوكي. لا ايه 186. Gehorchet alle. Ich werde das für dich errichten. Zum Geheiß. Ich bin bereit zu gehorchen. Ja, ja. Wohin soll ich Startegi, Rosselin? Ich tue das. Gehorchet alle. Lasse das alsdann bauen. فيكم الله هاديكم. يلا بقدم سوري حمود، عرفت؟ ايه انا قلت لك هذا البدايه يكون مجرد اساس ان المغولي اول لا يغثك بس، لكن بعدين اكيد لازم تطلع. Zum Geheiß. مو بطلع الحين، انا بقدم شويه. لازم تطلع. Was soll die Pflicht? Ich lasse das alsdann bauen. Den Geheiß? Gut. أنا ابني هذا اطلع شيخ اخذ الريلك اللي هناك قبل لا عيدان يروح اخذه. ايه Zum Arbeitsziehen, Lüd. لازم بسرعه قبل لا انت تاخذها. Zieht zum Geheiß. Zieht zum Gewerker. Ruhe das nun. ترى هي تعتبر نغزه ان لا تاخذها. Ruhe das nun. Ich bin bereit zu gehorchen. Nach Geheiß. Ein schöne gebaut. Was wünschst du? Tue ich. Bereit zu gehorchen. Gute Leistung. Siehe aber nach Geheiß. السلام عليكم يا عيال. والسلام ورحمة. السلام. هلا بالزيف، هلا بالربع. هلا هلا. Zum Gewerker. Getan werden. اخباركم؟ والله الحمد لله. Sehr zum Abziehen. عسى دوم عسى دوم. يا جماعة ولك جسمي متكسر. Tue das nun. النادي الله شوف حجي امس يا يعني دزوا حق المرة. Was soll ich? زين ترى في شو بس اسمه؟ اوكي. إيه، من قلت كذي قلت شيل الموضوع. ايش فيه صاحبك؟ ايش فيه صاحبك؟ كمل صاحبك ايش فيه؟ حسيت إيه. صاحبي شوف يا شوف حجي صاحبنا اندز له شو اسمه حق اعلان، اعوذ بالله من ابليس، اعلان fitness. Für dich errichten. حلو الكلام. وين؟ حلو حلو. Den Geheiß. رحت معاهم حجي ولك انهريت. انقتلت يا جماعه. هذا مو CrossFit، هذا مو هذا شو اسمها الرقصه هذيك، مو الزومبا. اخباري الزنبل. شيء تعب ولك حجي، شيء تعب، انهريت يا جماعه. يلا معلش معلش، كلها بفايده يعني، عادي عادي. حمو ابو جاسم ولك مقتول. مش يا بني ادم جسمي كله شاد. الحين تاخذ لك غفوه كذي طيبه. اقول له امس يقول لي ايه. انا لان مركز بالش اسمه، عادي عادي. ركز ركز يا ركز يا tactician. يا بعد شفتي. Ein schöne ركز gebautes ال tactician مالنا. لا تحاتي. das nun für dich. كبو كبو كبو. الهدوء مو مطمني. لا الهدوء لازم والله. Gehöre. إيه، لا هو مو شوف معقولة. هو الهدوء اللي يسبق العاصفه، فدير بالك. Ich werde اي مو معقولة يعني للحين ما حد فيهم تحرش سوى شيء ما تدري شو اللي بطل شيء؟ انك اذا رحت ولقيتهم كلهم واقفين. لحظه، لا لا لا، شوف شوف هني في صاير طق هني. لا لا مبلى شغالين شغالين. اوكي. Zieht خلوه قاعد يتحرش بالعالم. لازم تتحرك شي، ماكو فايده ما تعيش. Schön. صح. صحيح صحيح. خل بولاد يا اخي، خل الريال، ايش لك فيه؟ Ich bin bereit zu gehorchen. ايش لك بالسمين؟ Wünschest du? ما تحكيت يا اخي. Ich bin bereit zu امس قاعد ندافع عنك، خل ندافع عن السمي اليوم، مالك شغل فيه. إيه، دافع. بعد عمك. Wäre bereit zum Reiten. يا بعد شبلي السمي. Reite nach Geheiß. آه. شوف شو من Ziehen aber nach Geheiß. Gib mir Geheiß. Ich bin in Bewegung. انا نزلت اكشف خريطتهم ها. اوكي. اوكي يا جماعه الخير، انا اذنكم شوي. خذ راحتك خذ راحتك. يا الله شنو صاير، اكره الخشب. Bereit euch auf Arbeit, Dorfmänner. لا شغالين شغالين قاعد يدزون. اوه ايش فيك شنو؟ هذا العامل م-م. يموت. قاعد يبني سور. Ross gesattelt. شباب حد يساعد يسكر وياي هني شباب. مسكر already. لا، فهمني عمر بسكر. لا ما راح تقدر، ما اتوقع تقدر لني، لان الوردي دام شوفه ثاني. هذا لازم تصك عقب الطق يعني كذي. Die Feen greifen an. Ich lasse das alsdann bauen. بعدين ايش تبي؟ ايش تبي؟ شنو السالفه؟ ايش تبي يا ورا؟ ايش تبي عندك؟ قاعده بعد قصدك هني؟ قوي؟ ترى على فكره انا حاطها قبل لا انت تجي. لا حبيبي انا اللي قبلك. انت كنت هني. عندك وثيقه تثبت عليكم إنك السلام أنت على علي بلوشي. welcome welcome يا صديقي. وثيقه عندي، وثائق وثائق. اثبت لي. Oui seht uns an. Oui. لا بس انا اقول oui، انا اللي ما- Bereit zum Fußring. Gandar also balde. الزباله. هاتوا لي هذا شوي، تعالوا هني. بعدين رجعوا هني. Ich geb die Ernte hier. ليش الخسب؟ الخسب الله اكبر. الخسب الخسب. هذه نومة العصر ما تسوي. Schützen gegen Feinde. اوف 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 اوف. شوف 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 هذا شو مسوي. Was sind die Befehle? شنو شنو؟ شوفه شوفه قاعد قول قول قول. لا عادي. يطير يطير ما عليه. Ich habe Feinde. هذا شغله كله خيام بسرعة يطير. لا والله شغالين، اي مو شغالين. يلا على الاقل كشفنا. ما عليك ما عليك. شو وضعكم شباب وياي؟ انا الحين تقريبا قاعد اجهز عشان خلاص حرب يعني. انا جيشي قاعد. اوه هلا هلا. ما شلون ما سمعت صوت ال raid؟ هي مرقاب. welcome welcome. هلا ثامر، حياك مرقاب، تسلم لي يا صديقي، حياك حياك. Welcome welcome خسي الليزر. حياك يا صديقي، حياك. لا بالخيام انت. مو لان الحين جيش راح يصير فيه هجوم، فلهيت. هذا ايش يبي؟ قاعد احاول اركز من صدقك. شو الاخبار يا برقاف؟ حبيبي والله بعد قلبي، بعد قلبي. احس مو مسوي ولا شيء، تصدق ما ادري. غريبة مع انه شغل. شوف انت مخلي هذا هني، طلع لك شوية جيش زيادة. هذا من هذا مداك متوهق فيه. كسرت الحين، قاعد احط اسوار اسوار اسوار، لان انا ادري راح يدشون علي. ايه فهمتك. كفو كفو حبيبي والله مرقاب، والله تمام الاوضاع تمام، كويسة كويسة. شغالين حروب محروب، وقلنا يمكن بعد ال game هذا يمكن ندش لعبه جديدة. صار لي فترة والله ما اخذ اجازه، فتوني راجع. والله سورك هو اللي موهقني. الحمد لله والله الامور كويسة كويسة. لو بحط 9 صخر، 1 2 ما 3. بحط. ايوه. انت شنو اللي موهقك بالضبط؟ وين انا موهقك؟ هذا هذا اثنين. ليش يعني؟ انت وين قاعد تبني حبيبي؟ يعافيك ربي يا مرقاب، يعافيك ربي. تسلم تسلم. هذه داش باخلاقي ترى. داش بالغلط والله، داش بالغلط. انا ابي Was hast du nötig von mir? انا المشكلة ابي اصور قدام حمود، تقدر انت تسكر علي بس؟ دش لي جيش هني، شوف اسكر هني انا. Ich bin viel schneller. يعني شنو ما فهمت شنو تبي Gebet بالضبط؟ Acht. Befehlchen وش kommen. قاطر؟ يعني تبي ادز جيش معاك يعني؟ Ich versichere, es wird gut gebaut. إي عادي. اوه حرية، welcome حرية. نم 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 نم. نبي شوكلت بعد، بعد شوكلت. تسلمين تسلمين. حياك حياك. المشكلة يا جماعة ماكو ذهب. هو في Wer بس hat mit der قدام. Rüstung? Dann aber nach Geld. كم عيدان؟ ليش؟ Ein Bau zum Errichten. شو سويت انا؟ Bereit für die nächste. Meine Landsleute, gebet Acht. Gehorsamkeit zur Tugend ist ein sehr ab. Höret alles zu. نحط بيبان بيبان. مسكرين قدامنا. Bau errichten. عيدان صورني، عيدان baby. Okay. ها عيدان عيدان دز اي احد بس على هذا الوردي Okay. او لحظة، ايش حقه؟ تعالوا انتوا وايد، طقوا طقوا. ايه طقوا طقوا. بالعمال اذبحك. كفو والله. شوف اروح اقصى اليسار هم لاحقني. وحاول. لاحظت؟ لا انت يا حبيبي جايني، شو نقص اليسار؟ ابي ذهب عيدان، شو اسوي؟ شو اسوي لك انا بعد؟ انا بعد كيفك عاد؟ تجارة تجارة حبيبي، تبي ذهب تجارة. وانا ايش قاعد اسوي؟ الله الله الله، كلاب حاطين. ما شاء الله ما شاء الله. بعدين عادي عادي، المشاركة حلوة. ايه ايه. Soldenäre, Befähigkeit zum Gehorchen. خلص الذهب، ما عندنا ذهب شباب. تجارة. تجارة. كم مرة اقول تجارة؟ ترى قلت مرة واحدة ها؟ طيب. ايه انا ما كذبت. Wir marschieren zur Herrlichkeit. Beginne mit dem Bau nach Befehl. اخ يا قلبي، شفت. سلامة قلبك سلامة قلبك. زين العربان الثولة اللي عندي شو موديك هنا؟ انا بس سؤال يعني. Lasse diesen Bau errichten. شو موديك مع العمال يعني تاخذين ذهب من شو اسمه؟ عيدان سكر لي هني، عيدان سكر لي. Okay. انا للحين ما بنيت Bau zum Errichten. جامعة؟ ضروري تبني جامعة. احسن شيء انه هني ما عندك سيف. ما عندك سيف. جامعة. عندي المبنى هذا يعطيني تطويرات فرنسا بدون الجامعة، بس نحط يلا. Söldner bereit علشانك بس ترى. تعال صورني، ايش دعوه بيدشون علي؟ صدق؟ يلا يلا. نظام تضمن حمود بس. Okay. Wunsch ist mein Befehl. شكو. لا ما له شغل، ما له شغل. جايك جايك جايك، ماك شغل. بس ابيك تصور، ما كملت السور مالك طوبي. Ein Bau zum Errichten. تعالوا تقدرون تسوون الحين ولا لا؟ اسوي له حتى يحبني من نار النار نبني. انا حورية ما يخفى عني شيء. 5 6 7. Bereit für die nächste Aufgabe. Höret alle zu, wir bekommen Befehl. شباب خلينا نبلش هجوم، يلا. Greife, was mir befohlen. يلا نبلش ولا يهمك. خلينا نسوي هذه بس. شفنا الموضوع شوية سهل بس انه لا تستهين بالخصم. طيب صح. الله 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 الله، شوفهم شوفهم شباب. يلا يلا بنبلش بنبلش. بلش في الحرب الحين. انا الجيش للحين مو كامل بس يلا. Alle zu, wir bekommen Befehlchen. قاعد يكسرون صوت شباب. يلا يلا ترى طلعنا احنا جيوش يا صديقي. لا ما عندي مكان ابني. روح عند السوق. انت مصور قدام. انت داش لا داش باخلاقي، انت اصلا ما تكفني. شوف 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 شوف، ها. دشوا علي. ما دشوا عليك للحين. يعني الحين وين نروح؟ يمين نروح يمين ولا ندش بالنص ولا؟ طيب خلاص خلني انا اروح هناك على العيدان وانت. يلا يلا انا قاعد اهجم. ها يعني اهجم معاك ولا دافع عنك؟ سوي اللي تبي بس انا بهجوم الحين. لا خلني اروح هني، ما تدري يا خالد. لا تنسى لا يصدمونا الحين وبوندر. ها ما انا هذا اللي كاره اللعبه بسبب. Alle Rüstzeuge sind in Bewegung. اذا شاف نفسه ما يقدر يفوز حط لك وندر. Zum Angriff. Antwerp warten auf Ziel. Antwerp bereit zum Angriff. Wir sind bereit. Rüstzeuge bereit. Dein Wille wird meine Schritte führen. خذ ال site هذا، اي واحد فيكم شباب اخذ ال site، انا قاعد اخذ السايتين. خلنا نسكر السوق، خلنا نضمن خلنا نضمن. لا. يلا يلا انا رايح. Neue Befehl. Okay, Wir sind bereit. انا بروح اشيك هم شنو دازين، بس مدافع ولا هني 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 حمود هني. بنى wonder. ترى كنت اكره اللعبه والله. وين ال wonder بس؟ جد جد كنت اكره اللعبه. دشينا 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 حبيبي. يعني صايرين انه يلا ليش احارب واتعب، ابني wonder وخلاص، ما يصير. انا جنودي مو راضيين يروحون قدام، هذول الظاهر في شيء هني. مسكرينه. وين قدام راضي يروح؟ انت عندك اذا عندك جيش يبه بهالزاويه. انا بس قاعد خليني هذا. خرب ما سكروا. الله. لا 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 لا. Wir اقول لك ثامر يامي عنده حرب ما يرد على احد. مو هذيلا بنوا وندر وعفسونا يا صديقي. بنوا وندر. الحين عندنا 13 ها والله زين، والله مقاومين الجيش معي. انت قاعد تشوف ايش قاعد يصير هني؟ قاعد اشوف. ايه هذا قاعد يبني ال wonder مالته قدام. زين في احد عنده مدافع؟ انا ببني رامات يا محمد يا محمد. عيدان ترى العمال اللي عند الخشب وقفوا. ها okay اهجم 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 اهجم، قاعد يطقون بالبيس. مو مشكلة، باب قدامي ما عندي شو اسمه. شو ما عندك شو اسمه؟ انا حاط بيبان. ما عندي مدفع قصدي. انا كا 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 انا داس الرامات. هذا من البوابة نفسها ترى. صدق هذه البوابة نفسها؟ ايه. ولا 60 سنة ضوئية ليش؟ خلود وين جيشك؟ انا قاعد اطلع. وايد ثلاثتهم هني وياك هذا بعد. مو ال wonder لانه بنوا. ايه صار هذا اللي ما يعرف شلون يفوز يقول لك يلا ابني wonder. Höret alles zu. Gebet acht. Ich begrüße meine Gehälter. Ich versichere, es wird gut gebaut. تقول ليش حورية تبيني اخذ time out؟ لقيت الجواب. Ja, bin bereit zu einem Befehlchen. مشكلة ال wonder باقي له 6 دقائق والسايتات لا لا okay احنا اذا هذا ممكن نفوز تصدق؟ ايه زين دشوا دز مشاتك عشان لان رماحين هذول. دز مشاتك اول. لا عيدان. مري ايه. ما توقعت. ما راح نقدر عيدان وايد، 3 داشين علينا ما راح نقدر. لا ياخذون ال site بس، لا ياخذون ال site. شوف قاعد ياخذون ال site. شباب ترى راح نفوز اذا ما اخذوا ال site. شلون حمود؟ ترى عندك عمال هنا ما قاعد يسوون شيء. ها؟ ايه الحين بخليهم يسوون. ما عليك. ايه حرك هذول، حركهم. احنا اذا ما خذوا ال site راح نفوز شباب. ادري ادري. اذا ما خذوا ال site راح نفوز. شباب، عزز جيش فول جيش بسرعه. قاعد ندز، قاعدين ندز. قاعد ندز احنا، الخط على طول يروح هناك. ايه. بس مو ملحقين. اي والله مو ملحقين. والله انا يمكن هذا شنو ترى ثالث جيش. الاصفر هو اللي مركز على ال site ترى. ايه. وين ال base الخايسه؟ طب جيشي بيروح شباب، جيشي بيروح، جيشي بيروح. قاعدين نهجم على هذول ال اثنين. ال base، ال base هذا. انا كسرت اللي قدام، طق اللي ورا. يلا يلا، 5 دقائق، 5 دقائق بس. يلا يلا. احنا زين ترى جبنا، خذنا ال site والله. ايه حده. يلا يلا، قدرنا نوقفهم، قدرنا نوقفهم. جيوشكم على طول على المكان، ها؟ على طول. إيه. Direct. ال base، ال base، كسروا ال base، ايوه. Rittergelüsten nach Ehre. اللي عنده لحم يعطيني شباب. ما عندي، ما عندي والله. دشوا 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 دشوا. الاصفر ما حد قال انه مليء. Ja, ich führe das. Nur genießen. Rittergelüsten, Kaiser uns für jeden eine Ehre zu dienen. Herrlicher Tag. Die Ehre gebeugt. Seine Mönche stehen bereit. لا تخلوهم، لا تخلوهم، قاعد يبنون، قاعد يبنون. جدموا جدموا شباب. يلا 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 يلا. لان قاعد يبنون هني، هذا قصر. لا يوقف، لا يوقف، لا يوقف. بنفوز شباب، 3 دقائق، 3 دقائق. Go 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 go. كفو، من اللي طلع؟ اي الاخضر طلع. كملوا كملوا جيشكم، لا تختم اكثر. ايه كمل كمل كمل. احرق قلبهم، احرق قلبهم. للحين قاعد يهجمون على ال site، تدري؟ ايه، ما هو اذا. خذاه راح يفوز، يعني راح ياخرنا قصدي. هم لا، هم راح يفوز، الفرق بيننا وبينهم ثواني ترى. ترى صح، دقيقة بالضبط. ايه، فاكيد بيسوي كذي طبيعي. زين سويت انك من الطلعة. فتحاتي انا كنت. لا. بس الحين ما راح يقدر يطلع base لاني كسرت له هذا. خلنا وهقه بعد شو اسمه بعد. مستانس عندك عمال هني، تعال انا اوريك. اوف كفو والله. اشوفك شلون تطلع جنود الحين. ها انحشت. اوف شوف فزنا على ال wonder، لاحظت؟ قلت لك ناخذ ال site، ال site. بس هم ال wonder. وين ال wonder؟ وينه بس؟ ورا كاهو هني. ايه الصين. يعني صراحة مرات تنظلم ترى بسبة ال wonder. ايه اكيد. كله بخليه عند ال site ما راح احركه. ايه خلك. بس خلاص كليناهم. ايه بس لا احد ياخذ، لا ياخذون ال site بالغلط واحد منهم، اذا خذوا ترى رحنا فيها. اذا خذ راح الطم انا. Ja, bin bereit zur Befehlchen. Ich hole jetzt. Bereit für den... Gebet Acht. Befehlchen kommen. Was hast du möglich? شوف الاصفر ساحب على كل شيء ترى، بس رايح على ال site. ايه. فخلو انت عند ال site خليك. ما راح اتحرك ال site، كل جيشي 7 5 بس فزنا. ياهو. لحظة احنا نتشمت لحظة. والله كفو شباب، والله كفو. GG. ترى الفرق ثواني. الله حق. شوف 57 شوف ال site شلون مسكرين عليه. هذا شو اسمه؟ عاد تدري wonder هم كنا نقدر نكسره بسهولة لانه مو محمي ترى. مو محمي، بس تراهم ياكلون وقت بس. بس اي هذا هو. اسوء. هي هي. لا ترى انت كنت رايح حق ال wonder انت. انا؟ ايه خلاص بس. ايه احنا مجدمين بس. ايه انا اذا في wonder خلاص يصير تركيزي عليها. بس لما شفت انه لا ال site ات كلهم صوبنا قلت ها انا اول شيء خذيت site كرت ليش اروح جدم. لان انا بروحي صاير اكره سالفة ال wonder بهاللعبه، يعني صاير قاعد انغث بسبب انه مرات يعني في ناس انه ما يعني ما انت لاعن خيره زين، بس يبني لك wonder يفوز، ما يصير. صح يعني صح. هذا ترى حط لي okay تبي wonder okay خلها باللعبة مو مشكلة، بس حط اختيار انه اللي يبي يلعب هل يلعب بال wonder ما يبي wonder. ليش زعلان ان ال military مو عندك؟ صح صح صح. انت الحين بتدش اسمه؟ بكمل Resident. اي يلا كفو كفو. عاد ما لي خلق اقعد قدام الكاميرا. اليوم لا لا بسوي. لا اتشوي؟ شو السالفة اليوم؟ شنو في كلام؟ ما يعرف. يعني كذي لل 11 12 بالكثير عشان الله ياخذ الدوام. يلا يلا سهرت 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 يا صديقي. اذا مدانا طقينا game ثاني عقب ما نخلص ان شاء الله. ان شاء الله. عيدان شو بتسوي عيدان؟ انا بلعب شو اسمه Stray القطوه. يوم منك. مياو. اغششك؟ لا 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 تغششني. لحظة لعبت بال joystick صح؟ ايه. joystick. اصلا لا تفكر تلعبها بال keyboard. ايه ايه. لا بلعب. ترى اللعبة وايد ممتعة صراحة. إيه. ما كان ودي انها تخلص والله. اوف. اي والله وايد حلوة. تحس نفسك cute وانت تلعبها. إيه، تحس نفسك انك ودك تشتري قطوه الحين بعد يا ما معود تخلص. انا قمت الحس ايدي بالغلط. حيوان. لا زين زين، يلا شباب. يلا. بعدها ان شاء الله اذا في مجال لعبنا. موجود ترى قاعد هني وبفتح شاشة حمود وبطالع والعب لي game وطالع، صار في شيء عيني على اللعبة. كفو. وانا بعد ليش ما تبطل شاشتي؟ نبطل شاشتك. بطلين احنا، انا الحين. كفو، ايه كفو كفو كفو. يلا خوش خوش شو. عيدان ها؟ ها؟ تفتح live؟ انا live already. اي okay كم. يلا يلا، see you see you guys، يلا يلا.